نطلع نكسر الدنيا على المسرح. ان شاء الله. لو شو ما كانت الظروف، nominé مش nominé، عندك تابلو، عندك سولو. نتكلم مع بعض. لأول مرة بتغني عربي، بدي إياك كثير منيح مثل دايما، وبيضنا وجهنا. إذا أنت نجحت نجحنا. مش اكيد مش بس وهذا كمان شيء عندك تابلو. صور المنظر المقرف مع حنونة. كل يحكي عليه. wow. بعرف انه بتعمل شيء بكسر. معودين عليك انت تكسرنا الدنيا.